صباح الخير، j'espère que vous allez bien. Voilà كيفاه لابسة. Voilà، رايحة ندير ال marché. والله يا بنات نط شوية، ما عنديش بزاف نحس. نط بقيت سهرانة في التيك توك هذاك. Y a beaucoup de choses، الدنيا متقلبة شوية هنايا عنا. صباح الخير، السلام عليكم. كل أنا ما نشوفش المناظر، ما عنديش واخا في ال sac. انا بالك ما الرئيس تاعنا يا اخي نهضر بالعربية على التقاعد. هذوك يا اخي من 60 عام داروا 64 عام، donc هما داروا المظاهرات هذيك كلها. عم بالكم شفتوا الصراع، donc زادنا حالهم، قال لهم c'est bon، نخلي لكم 63 عام. ايمان سلام. 63 عام و11 شهر، صافي نحالهم غير شهر واحد، c'est tout. بلاد سلام. Donc تنرفاو، قلبوا الدنيا. عندي واش نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. داروا قدان حاجه ça va pas. المهم بلادهم يديروا فيها واش يحبوا، والعرب كل ما يتلحوش المشاكل هذيك كل. احنا خاطينا شي هذايا، mais bon، après tu te poses des questions. خايفين على رواحنا واش حيصير. لا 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 محمد رسول الله. قلبوا الدنيا، قلبوا الدنيا، كسروا، حرقوا، داروا حوايج بزاف. البارح قاعدة نسمع فيهم، قال لهم la prochaine fois، حشاك، ما هما اللي قالوا مش انايا، قالوا ما نخراوش pendant quelques jours ونخرجوا نخراو في فرنسا دي كاملة برا. هما قالوا مش انا اللي قلت. واش نقول لكم انا، الدنيا ما تعجبش. Ça va mieux non غا ça va، الحمد لله حبيبه، الحمد لله. انا بربي كاش قصي رزيق هكا، كتر خير الناس اهل الخير اللي مسانديني واللي واقفين معايا même بالكلمة الطيبه، les partages. Je vous remercie beaucoup, beaucoup, beaucoup. C'est très gentil de votre part. Voilà. هذاك رزيق هذاك رايح ال marché نتقدى به. دنيا الحب، comment tu vas؟ ضحكينا عدينا. شح نقول لكم انا، c'est la vérité، هذا واش قالوا البارح يا البنات والدراري. بالكم انا ça fait quelques années ما نخرجش انا برا et tout ça، donc عدت ما نعرفش حوايج بزاف. البارح شفت واحد الراجل حط واحد poster هكا في التيك توك: je suis au bout du rouleau. دخلت كيما هكا bout du rouleau على ما قال لك ما قدرتش نلقى مرا. او كيف ما قدرتش نلقى مرا؟ اي بعد انا ورا البارح j'étais en train de parler avec un ami sur Facebook. قال لي je suis divorcé avec ma femme et tout ça. Je suis pas bien. خايف نولي لواحد الطريق عوجة ما عرفتش هو. قلت له انا essaye عندك كلات مع مرتك، essaye زعما تولي معاها et tout ça. قال لي c'est elle qui a demandé le divorce، c'est pas moi. Donc eh ben قلت له va faire ta vie. قال لي je trouve pas une femme. قلت له comment ça se fait tu trouves pas une femme؟ قال لي je dis je sais pas comment ça se passe. قال لي les femmes تهضر معاها تقولها انا نحب ندير معاك relation ولا حاجه، ولا عطاني التليفون تاعك. قال لي ما خصهاش تضربك ولا دير لك اي حاجة ولا تعيط la police ولا. قال لي les femmes هنا في فرنسا، قال لي عاد يحبوك que l'argent، voilà الدراهم c'est tout. المهم شحال نقول لهم انا عندهم حق، شحال نقول لهم عندهم حق، parce que la vie غلات وكلش والدنيا c'est devenu comme ça، والناس عادوا يخافوا، عاد كاين drogue كاشيات، c'est normal كل واحد comment il est. المهم حبيت نقول لك البنات اللي ما عندهمش الكواغط انا ما نقدرش نطلع. السلام عليكم. اللي ما عندهمش كواغط quoi يعني قادرين يدبروا الرجالة facilement. البنات اللي ما عندهمش كواغط voilà parce que تاعنا عادوا يحبوا الدراهم بزاف. البنات j'espère ما نلقاش الغاشي بزاف parce que je suis en retard. البنات احسن زلابيه اللي نبغيها هذه تاع العظام حنا نديرها. هذه كاين مقروط كاين كلش يبيع الدجاج هذا حلاله ولا يحب يشري بالبطاطا. شوف البنات قاعد يدير في les briques، شوف pâte كي شغل مسمن تاعنا، من بعد حط هذاك فروماج. واش الحاجة تاعنا؟ بطاطا جوطون. ما كاينش الكسرة. السلام عليكم. سلام خويا. ça va؟ ça va ça va. هذه في التيك توك دايرة بحال هذه. سلام سلام. après شوفوا البنات كي يدورها هكا ويدير لها الزيت، شوفوا كيف تجي براكه كبيرة هكا. ومن بعد شوفوا كيف يحط لها هذاك ال tendeur هذاك ما عرفتش اسمه هذاك تاع القرعة تاع الغاز البنات، باش يطيب لها الحواشي تاعها في الجهة الاخرى وتجي كي شغل فهمت مش ساندويتش. شوفوا تبارك الله كيف يطيبوا في الكسرة على كلش. السلام عليكم. شوفوا البنات لقيت القش تاع la couleur، شوفوا les robes تاعهم كيف دايرين. شوف شوف هادو هما الكنادر تاعهم ويلبسوهم بالعصابه هذوك تاعهم هذوك. voilà je sais pas combien ça coûte. انا فيلميت لكم برك. هذا ما عرفتش واش هذا من العصابة تاعهم هذوك اللي يديروهم فوق الراس تاعهم. donc voilà les modèles اللي عندهم. والله حبيت juste نفيلمي لكم c'est tout يعني باش شوفوا هما c'est des robes يلبسوهم في الدار ويلبسوهم برا، وشوفوا هادي يلبسوهم في العراس يعني partout partout يلبسوهم. هادي بقي كاينين des foulards. المهم كما لكم شوية ها les robes هذوكا يتلبسوا مع الشابوات هذوك تاعهم. ها en fait كل غوب عندها الشابو تاعها. voilà عندهم les bonnets تاعها، عندهم les bougies تاعها، bijoux حتى نديرو les bougies. Je filme pas les gens. Des fossiles. Des fossiles bleus. La prochaine fois, j'amène les pantalons. J'espère que vous allez bien. المهم هذا وين دخلت من ال marché نوخ tard شوية في ال vaisselle. رحت جبت ال courrier تاعي، j'ai une bonne nouvelle. En fait, j'ai fait une demande. Pour mes enfants, ils viennent tous les samedis. Et c'était accordé. C'est bon, ils vont venir tous les samedis. À part qu'ils viennent vendredi avec l'après-midi, fin de l'après-midi, يجوني tous les samedis. Parce qu'avant c'était un samedi sur deux, maintenant tous les samedis, ولادي يجوني عندي الصغار نهضر صغار. C'est bon, ils m'envoient le courrier, ils sont d'accord. T'écris au juge et tout ça, فهمت؟ والمهم شريت انايا شهيتك في الجنة ان شاء الله. شوفوا البنات، شريت زلابية هذه، شريت زوز هكا وزوز هكا، وعن بالكم c'est un peu cher، donc نشري بشوية هكا وندير شوية كاطو في الدار، c'est tout. Voilà. شريت شوية خضرة، ما نقدرش نطلع parce qu'il faut que نكمل الفيديو تاعي. هاو شريت البنات، ما نشريش بزاف parce que كاين. شريت شوية فلفل حلو، النار تشعل. Il y avait trop de monde. شريت ال courgettes هادي، شريت هذا باش ندير لكم واحد la recette بيه باذنجان. Voilà، شريت توم. ما نشريش بزاف انا les légumes بنات، نشري بشوية عليا، فهمت، باش ما تخمجليش. شريت البصله حمراء، شريت tomate. Voilà، استنى نزيد نقول لكم شريت ثاني. يلا يا بنات، بكيت في ال marché اليوم. واحد المراة مسكينه elle est tombée dans les pommes، داخت، فهمتو، داخت. Non مش نقولوا عربية صايمه ولا حاجة، انا قاوريه مسكينه نعرفها dans quartier تاعي، ومريضه مسكينه، طاحت في ال marché. والله بكيت، قلت الصحة. وزدت شفت وحده ça fait longtemps je l'ai pas vue، كي شفتها سام تكون الراجل تاعي، فهمتو. Donc تفكرت بكري، تفكرت كنت في داري مع ولادي tout ça، فهمت، حوايج بزاف كيما هكا. شريت les feuilles de brick. Voilà، ومن بعد شريت la galette، شريت deux galettes البنات. عندي خبز، j'ai du pain، ما كاينين زوز. شوفوا البنات، ها الطاجين اللي قلت لكم شريتو، parce que ديك النهار اخي شريت 5 كيلو تاع semoule، comme ça نبدا نولي نخبز من غدوه، نبدا ندير الكسرة. Voilà، il est trop bien البنات، مليح كيف عجبني، parce que الكسرة c'est cher، 2 اورو الكسرة، c'est ما نقدروش. ايه انا حرت كيفاه 5 اورو les ailes ولاو 5 اورو les pilons ولاو 5 اورو يا ناس. انا و système nerveux تاعي ضرب لي. Pilons شريت 2 كيلو، شريت 2 كيلو تاع جناح. Voilà، 2 كيلو 5، 2 كيلو 5. خاصني باش نغسل كلش هذا. Voilà، واش شريت؟ البنات شريت جوتي في ال marché، c'est moins cher. شريت التاي الاخضر، انا نحب التاي الاخضر. شريت la noix de coco، قلت نشري ديما زلابيه شفطه، يوم كنت ما كانش الحانوت حدايا، donc je fais un peu gâteau حوف للدراري. صابون البلدي هذاك ما بقاليش فيه. كنت كي نروح المغرب البنات نجيب sachet هيك كبير هكا، فهو يبقى لي، كنت نمد فيه gratuit الناس. الدنيا. شريت شيبة شيبة. بالكم ديروا غير شوية هكا في التاي. شريت نعناع و la coriandre. Voilà, نعناع j'ai acheté deux et la coriandre aussi. La coriandre j'ai acheté deux. خصني هذا الشيء كل نغسلو ونقطعو. شوفوا البنات، شوفوا كاينين اللي ما يعرفوش هذايا، بصح نعطيكم هذا كاين في ال marché. Moi je connais، فهمتوا، نعرف الشيء هذايا. C'est une boîte elle fait 5 اورو، فهمت، في المغرب هذا الشيء، je sais pas كان كاين في الجزائر، المهم ما تعرفوش. هي صباغه، c'est la teinture هذه pour شعرك. شو شعرك كيفاه مندوب كامل، وتجي une boîte هكا 5 اورو، وتجي شوفوا واش فيها البنات. تجي قدام وحده فيها، شوف البواطه، تجي وحده جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، 5 اورو، وفيها أماني ميرسي عمري، فيها خمسة البنات، فهمت، فيها ستة، pardon، فيها ستة. Donc نتوما شوفوا كيف البنات على حسب الشعر تاعكم، est-ce que طويل ولا قصير، نتوما جربوا. شوفوا حلوا هنايا اماني merci merci الله يخلف عليك. تلقاو واحد ال produit هكا مخدوم فيه كلش، كلش مخدوم فيه. تحطوا juste شوية هكا مسخون، شوية برك مسخون هكا، وتخلطوا، ومن بعد ديروها une teinte pour cheveux، من بعد تبقاو بها 30 minutes، après c'est bon، c'est une teinte، voilà. والو juste شوية مسخون، c'est tout، voilà. شفتوا الحالة تاع شعري كيفاه. لقيت هذاك الزيت، ها زيت الحشيش لقيتو كاين في ال marché البنات يتباع. الصلعه تاعي هذيك شنو نديرها تنبت. Voilà البنات واش شريت، c'est tout. Après واش خصني، كيفاه يجي القرعة تاعك، كيفاه يجي البنات، كاين في ال marché، كاين في ال marché، c'est pour les cheveux، يجيبوها من المغرب يجيبوها. Voilà هذا واش شريت البنات والدراري، c'est tout. Donc شنو نقول لكم ليلى واحد اصلا. Donc انا البارح طيبت شربه، زيت عندي شربه، et là je vais faire des bricks avec بطاطا et un peu de thon وخلاص. Même les œufs ما عنديش، مازال ما شريتش les œufs، كنبعث ولدي غدوه نبعثو يدير لي les courses parce que il manque des choses. Là je vais demander à ma voisine تعطيني بيضة برك ندير بها البريك باش نحكم على الجنب، c'est tout. وغدوه.